ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله انا جايه لكم بوصفه هنجربها. ناس كتير شكرت في المنتج دون، فانا حبيت ان انا اجربه واقول لكم على رايي بصراحه. اذا كان او لا هنجيبه ويوفر لنا ولا مش ضروري. في الاول اللي مش عارفني، انا فاطمه خليل وقناتي قناه ماما طمطومه اكلات ووصفات. يا رب تعجبكم. اذا عجبكم محتوى القناه يا ريت تشتركوا وتعملوا لي لايك. يلا بقى بينا، يلا بينا. المنتج ده ده ناس كتير قالت ان هو صابون بيعمل صابون سائل وليه منتجات اخرى كتير. على فكره ده مش اعلان والله خالص، انا قناه صغيره ومفيش عندي اعلانات، لكن انا حبيت ان انا افيدكم وهجربه. وكمان انتوا لو جربتوه لو عجبني انتوا هتجيبوه هيوفر لنا كتير. دون مكتوب عليه ان هو بيعمل 6 كيلو او 6 لتر صابون سائل. احنا دلوقتي عشان نجيب صابون سائل حلو ريحه ورغوه ونظافه مش اقل من 15 جنيه او 12 جنيه او 10 جنيه في الاحياء اللي هي الشعبيه. فالسته بيبقوا 60 جنيه، انا جايبه اجيب 30 جنيه. 30 جنيه هتعمل لنا ال 6 لتر. يعني لما اعمل ال 6 لتر ب 30 جنيه يبقى انا وفرت قد اللي انا بجيب بيه صابون. يبقى بدل ما اجيب الصابون لمده شهر كده ال 60 جنيه دول هيجيبوا لي صابون شهرين. تمام. هنبتدي الاول نشوف بقى ايه طريقه استخدامه. بيقول بنحط خليط كيس المعجون، جواه كيس فيه معجون مع كيس فيه بودر، ونقلبهم كويس لما يمتزجوا مع بعض. بعد كده نبتدي نضيف الميه شويه شويه على الخليط ونقلب لغايه اما يمتزج كله مع بعضه، وبعدين نسيبه مده ساعتين لغايه ما يمتزج مع بعضه وممكن نستخدمه. طبعا ده حلاوته ان مفيش صودا كاويه، مفيش خوف على الايدين، مفيش خوف على الاطفال، وكمان هيوفر لنا. ويلا بينا بقى عشان نشوف هنعمل ايه. هنجيب كده الحاجه اللي احنا هنعمل فيها اهو. طبعا انت لما تيجي تعملي اي حاجه تخص الصابون او مستحضرات التنظيف لازم تستخدمي يا حاجه ستانلس يا اما بلاستيك. ما تستخدميش الومنيوم، ما تستخدميش تيفال ولا الحاجات التانيه. تمام. احنا جبنا كده دون اهو. هنبتدي نفتح بقى الكيس عشان نشوف المحتويات بتاعته. هو فعلا فيه هنا ده اهو كيس بودر فيه، طبعا ريحته حلوه قوي، ريحته ليمون. وده الكيس التاني فيه ماده كده معجون زي لزجه كده جوه. هو قال نحط البودر وبعدين عليه المعجون اهو. نزل بس الكاميرا شويه كده اهو. الكيس اهو البودر نفتحه، هنحطه فيه. طبعا ريحته ليمون خالص زي فيري، لونه كمان اصفر اهو شبه الفيري. هنفتح بقى كيس المعجون اهو. في ماده ايه اهي، بصوا هنحطها على البودر. هنبتدي طبعا تقلبي بحاجه خشب. المعلقه دي انا مخليها للصابون والمنظفات. هنبتدي نقلب لغايه ايه اما الخليط ده يمتزج مع بعضه. ريحته يا جماعه جميله، بتشموا ريحته ليمون خالص. بصوا طبعا ريحته لونه اصفر زي الفيرو بالظبط. نقلب شويه بس كده نقلب شويه لما الخليط يمتزج. حبايبي منورين. طبعا انا بقلب لغايه اما الحاجه عندي تمتزج خالص واحس ان البودر ده داب في قلب المعجون. مش شرط طبعا ان انت تقلبي في اتجاه واحد، يعني عادي اي اتجاه، يعني مش اي مشكله.
طبعا انا حاسه اهو ان خلاص البودر طيب. هبتدي بقى ازود، ده الجيركن ده لتر ميه، ازود شويه شويه كده وتقلب اما نشوف. كل لتر كده ميه هتقلبي مثلا 5 دقايق. لحد دلوقتي ايه خفيف، قوام خفيف وايه ما تقلش. احط كمان الازازه دي لتر. يبقى كده انا حطيت 2 لتر. بس هو ابتدى يتقل تحت ايدي على فكره. طبعا الرغوه زي ما انتم شايفينها رغوه حلوه قوي، والريحه تحفه، ريحه جميله. هجيب بقى اللتر الثالث مقينه على الكيس 6 لتر. ابتدى يتقل يا جماعه والله، ابتدى يتقل ويبقى لزج. رغوته تحفه، رغوته عاليه جدا. هجيب بقى اللتر الرابع اهو. هنشوف بقى النتيجه في الاخر. بس يا ريت بقى ايه اللي معايا ما ينسانيش في لايك. يلا انزلي يلا اعملي لايك وشيري الفيديو، يمكن غير ما يستفيد. لو الوصفه طلعت حلوه وطلعت موفره، اهم حاجه توفر لنا ويكون كمان جودتها عاليه. طبعا هو بيتقل كل ما بقلبه بيتقل. هجيب بقى اللتر كده الخامس. بكده انا زودت 5 لتر، لسه في لتر كمان. طبعا الرغوه بصوا انتوا شايفينها عامله ازاي، يعني انا مش عارفه اشوف الصابون من الرغوه. بصوا الصابون اهو، بصوا تقيل وخفيف ازاي. لا فعلا. بس نقلب شويه ونزود بقى ايه اللتر اللي هو الاخير. كل ما بتقلبيه بيتقل على فكره. يا ريت كده قبل ما اقلبه شويه تكونوا عملتوا لي لايك وتشيروا لي الفيديو. هنزود بقى اللتر ايه السادس. طبعا الطبق بتاعي اتملى على الاخر. انا اقلب بقى بالراحه. هقلبه كده 10 دقايق وبعدين اسيبه الرغوه دي تهدى، وارجع لكم بعد ساعتين نشوفوا بقى الصابون شكله ايه. حبايب طمطم قلت لكم بعد ما قعدت الساعتين. بصوا طبعا الرغوه كلها اللي كانت على الصابون راحت والصابون تقل، وهوريكم قوامه بقى لذيذ جدا. بصوا بصوا عامل ازاي تحفه. بصوا قوامه جميل قوي وريحته جميله. هنيجي بقى نختبر الرغوه بتاعته عشان اوريكم الرغوه بتاعته عامله ازاي. اهي بصوا دي ليفه مش اي حاجه ديت اهي خالص. هنحط بقى شويه بس اهو من الصابون ده، شويه صغيرين كده. نبتدي بقى ايه. طبعا انتوا شايفين الرغوه بتاعته عامله ازاي. رغوته حلوه جدا تحفه اهو. بصوا هنجرب هنغسل فيه. دي كوبايه اهي. بصوا شوفوا بصوا الرغوه، بصوا الرغوه عامله ازاي.
ريحته يا جماعه خطيره، ريحته حلوه قوي. هشطه في كوبايه وارجع لكم تاني. بصوا كده، خلى كوبايه عامله زي تلمع. بصوا كريستال. ايه رايكم؟ تحفه. انا جربته كمان في غسيل المواعين، تحفه بصراحه. فيكسب من 30 جنيه عملنا 6 لتر صابون. تاخدي منه شويه صغيرين خالص على ميه تغسلي مواعينك كلها. طبعا لو انت عايزاه تقيل عن كده، مع انه هو تقيل يعني جدا، قوامه حلو قوي، ممكن بدل ما تخليهم 6 لتر تخليهم 5 لتر، يبقى 5 لتر ب 30 جنيه، يبقى اللتر واقف ب 6 جنيه زي اللي بنجيبه ب 15 جنيه واحلى. يا رب النهارده اكون افدتكم ونورتوني وسعدت بيكم، واشوفكم ان شاء الله